الزوف لون نقل نقول هذا صغرون ويغاون لي بيتزا ايطاليان نا لا بيتزا كوفرت. داش الحوايج لا بيتزا نا حوايج بيان سور طوماطيش تاع حوايج زيت زمر يفلفل بركان تايز زعتره نا لو تان فوالا ساعات لا فيوند هاشي ساعات لي لاردون وني ساراويه ادير الكاشير ندير يا زيتين ساعات لو بارميزون واحد موتزاريلا ويني مون ساعات تاع فرماج رابع ويدي فلفل ويدا زمر زمخ ويد الملح. الوغ سايغ ذي سنه توصلين يزمخ نتيكم ملانين الريخ نتيك مقليتني واش يسوا كني اي سميس لا فيوند شيمينو دا حمرات كشويه تاع صغار ديو جوست هادي بريمانيس دا حمرش بمكان اثي دكسا باش هاد كارنيريس لا بيتزاينو ابري لا غارنيتور اني دسرصا كويتا كايا كل يوم هذا خدمين يسعى خميس دويني تحبي بيان سور زعما ترومبلاسي سورسو مويازيت زعما تصرت الكاشير ممكن لي لاردوني باغ اكزومبل زعما تصرت لو طون كل يوم على حساب وين تحبي وين يسعى زعما دانا تخمط بلاكسيون. الوغ كي طري نتاك على سوسيو في حوايج البصل تفنت تسكف دير لنا روند. الوغ كي الروند جوست كان كنت هيدني اول راه غاسل الروند مي صح لاق الحبق طوماطيشات نجا بخي. الوغ الروند واش راه روند ساعه غير الحبق مي لو كنت ساعه الحبق تيني ساعه الحبق وتخدم الروند تر الحبق. الوغ كي طري نتاك نعدي على بات عيني شغل ناكل عباد قد بيتزا لا بات يسم كي تماكا واش تنجحاراتين وخام واش تنبرات فهاد العاليت تورا كنتي دراغي واشوم ديجا الفارينه الا قد تستخدم الفارينه سبيسيال بيتزا فريمون البيتزا متينا برا الا قدتي لي فارينه نو سبيسيال بيتزا تاي لا بيتزا هي كنتي دواكا سي بيتزا دياليطاليان لا بيتزا هي نصح تين لي زيطاليان كي تخدمن ساعات سميد الكيله سميد ساعات سنات الكيله في الفارينه يعني ساعه العبار الفارينه اسمي سي العبار الفارينه والعبار السميد ايواشو باش داس طوندغ داس ترطبانت داخل السميد الا اختان غدا سميد ناضي لي تنغدا نسعه 70 غرام 7 غرام ماشي 7 غرام نتمتونت فريش القيضان 5 غرام كنتمتونت نيا فهمتوت نورمال فوالا سنر تاع نجح السكر توت فاصون كلشي تفهمتهم بعض انفو في صندوق الوصفه تفهمت لا روسيت استعرف تفهمت لا روسيت سروميث فوالا سنر الملح يفو با ديريون كونتاكت واحد لا لوفيور نيا الملح ديريون ديريكت واحد ذور النيا سميد نيا اسنر امان الا قامنا ديالين تياد على طومبيراتور وفوس هذه لين ومان على طومبيراتور وفوسي درجه الحراره نفوسي نسخلط كلش هاد الناس نسخلط كلش سلا عقل كان ثاني نتي رومارك كنت دينا الحاجه لا بيتزا تبغى راه حاولنا نتمتونت بس كثير تيقال الناس راه تمتونت تحاول باش يدفع العاليت نو او كونطرير ما ثريت تحاول نتمتونت تتويغ باش اذا ونعات ونعاد تتويغ تتويغ البيتزا تحب حاول نتمتونت اما نروح نتا سلا عقل كي داي لا باتيو تويه 425 غرام دمان كلش فريمون على حساب كنتي تفكيا نروح نزل عقلي ومان كل يوم على حساب الفارينه ينس كي ثويني 425 غرام دمان سعير 400 غرام سميد استغفر الله ماشي سميد الفارينه سعير 200 غرام سميد نتنغدا فوق هذه لسان نغدا سعير 425 غرام دمان صافي ديال سعير 600 دورن 425 غرام دمان نعرك لا باطنا شويه فوق تعرك شي طوح اتجغى ترس الا قطعك شي طوح ما تجي ترس واحد 30 دقيقه بعد نقول غرس يفوك ترس 30 دقيقه هي اد نقولوا بعد غرس ونعدي على صوص النار فوالا تندا صوص النار داير البصل ناوي يحمرت شويه اسرع طوماطي شنيا سالوي متاس توجور دانسيستا في تمس يفوك السالوي العقل كي داير راه غسلتي طمطومن كنتي على حساب وين لا كونتيتي تخدمت وين تبغي تدغن. الوغ داينيا نكراس الملح بيان سور الملح اوبليجي السروط يفلفل بركان الزعتره الريغ داي زعتره انا غاسي فلفله بركان فوالا فلفله بركان ابخي مو ويني بيسعى ناض الحبق اسير الحبق هذيك صار ندني خماكن هذا رقم كانيس الحبق مالوغوزمون ساعي غير بخام ناض باش هاد فاطور كسبح حتى كني تعلم واحد الحجر المنزلي هيا نا لو كونفينمون هيا
ونزميرها الفوق على جالي في الحاجه. هاتها لاصوصنا يعني الطوماطيش ني بريمانيس. هسه راه لاصوص طوماطني تاع مجات بسطوح تاع مجات القهوه. هادشي تاع مجات القهوه تحول نتا لاصوص طوماط باش تسالى تسممت تاع مجات القهوه الشط. ما تبغي نتا نزيد شويه ولا شولاس مي فو با ترو فو با تحول صوص طوماط باش تسالى تسممت. ما توفي نتا سمومت لا اون استوس اثر شويه سكر. الوغ دير صاص رغمان بعد مين يعني شويه طوماطيش نيا. هسه راه زقل كيسنا مزيان ومان. هسه راه غلطه استخرا تركم شويه من بعد نقول غرس نعطيها لاباطنا. حتى لاباطنا توجد. هسه راه فور الزيت زلمت الزيت تجي خفيفه كاع باش داس لاباطنا العاليت لاق الزيت تجي نديرو فيغ كان دينا الحاجه تاني فانا تستخدم البيترا تستخدم البيترا تيني فريمون زميرنا راه نعطيني ساعه البيترا فا تخدم البيترا وخدمها على سوفوس شو لاباط بيتزا بون عراك اماس البيترا اماس سوفوس يفو كتلحقي كاع عراك التعريك ومن بعد تشتا عليها ماشي تسحلوا لي كاس تترس باش تفاطي البيتزا العاليه نو تسحلوا الليط اتعركات تخبطت شويه تشتا عليها باش تدفع لا بيتزا نار عاليت. فوالا فوق تنسيستا في الحوايجايه باش تينيز دي عاودون يتقرر واش يدفي غير مايله سايله فاز داكين كاين يدفي غير كاين تو سامبلومون تبع مثل لا غوسيت اكنيت لا ان شاء الله كنتي تفغضا اما خير. فوالا دا ساعه عركه عركت بيان تنجدوها تاليه تفتي خلاص تاليه ناخذ 5 كيني ثويه 45 دقيقه. كنتي على حساب لا طومبيراتور وخان سينو يلزق الفول باش تاليه الغرطيس تي خمسه تاليس الغرطيس ما ثولي بيان كي داير ناخذ 45 دقيقه على حساب وخام يوضاني حنا تورا نعدي كنا على صوصنا نعطي على صوصنا توجد تراس نكسرهم دنيا هذا صارت ميكسير. فوالا وسالو غير ما تقوم كان كيطلع نتا كاين كيدفى وتدفى راك تعقدات مليح وتدفى راه تشرشر تسمى تشرشر هذا سقوم كان حتى لاباطنا توجد كني تنبغى تولي بيان. الفرن اكيد اللي راك ثوره طالي ما كاين هذايا كيفورني اللي شعل غاس سي امبورطون الفور هذه اللي شعل على لافونس الا قادي يشعل او موان 15 دقيقه على لافونس. فوالا بغيت البيتزا برا الفور الا قادي لي يشعل مليح دابا كنديرها وشو الا قادي لي يشعل مليح باسكو الفور نسنو هنا قوان مليح ودي طرايا دو 300 دوغري ودي طرايا دو 300 درجه. سي بور سي تاس لا بيتزا نشلفط سفلى تحمر بيان انا تاس ترطبات باسكو الفور نسن يحمى مليح لاباط نتاعنا كندير هادو هذا داشي لا ديفيرونس الفور وخام يقوى مليحه من برا ومن بعد اش تخمط شعلات الماكسيموم الفورين كاينه ولا مثلا 250 درجه صافي دير شعل غاز 250 درجه نيا شعل غاز مو 4 ساعه على لافونس. هانتا لي بولنا شتات فونت كيبطيخ في 4 قراريسين كمي 3 4 كنت بغيت ما دوبليت لي سميس لا كونتيتينا القيس ما دوبليتاس القيس عاد فانت كثار هذا انا بكي خدمه تراس تجا غترس هاد قلامه الفورني نبدا ديش عليه مليح هذا النوع البلاطوني واش هاد الصوال البيتزاينو هذه اللي داخل هي نتاع داخل هذه حمو تو لا باتناس نجا تاليه 10 دقائق كنيا با بلوس جوست ترس كان تاع صغيره تاليه هترس كان باش يتسهل الخدمه. هاد نقول غروس هذا ترس لاباط تحب ترس باش فريمون تخمط الخدمه وتصنع تبطر الخدمه العاليه فوكس تخاف لي لاباطي ما ترس ويتعتبر ما ترس تسهل الخدمه لاباطي توفط كاسوس كبيره شويه تسرحي مانيس يفو با كدس ترققت مليح يفو با داس تزورنت مرققت مثلا ناضي شويه مرققت لا فارس نادفه مي ماك متعتبه كترفل تاع داخل البلاطو يعني باش تصوت او ميم طون زعما دفغ لا فارس نيا لا صوص ني دانا دو اون بتيت رومارك لا صوص ني تخدم نتا كانت حما هسه نسوجد بدل نمتاس الحيله انا كيف وبا تيلي تحمايز لا صوص نيا الكونتاكت لا صوص ني تحمايز ديريكت سور لا بات نيا
غتستوي على بات. لاصوصنا ديالي سمطوف. فوالا ها تا لاصوصيو كي داز. والصوت نتا راه على ريوفني داغن يفو با تصوت على ريوفني باش هاد الناس تنبلع. يفو با تصوت لاصوصنا على ريوفني واش خت بلي عاره تفزع ناضان واش تصوص خمسه كويت لا بيتزا نوت. لا غارنيتور كي ندير شاكي وانا داخل شي ساعه داين كي رغاس لا فيوند داشير رغاسي فلفل راس البصل كاع نسيت ليدي كان ندير شي خدمه ابري كون نسيت على حسب وين تحبيت داير رغاسه زمور افرماج المصعيم على موتزاريلا راه ما فرماج الصعيم زعما ما تخمم لا باش كي غير كل حويجه فريمون يني لان زعما تتخمط نيرد الكاشير قم كان كويف وكسون زعما تتخمط لو طون فريمون ساعه الشوطه مقران هاد الناس تنبلع تاين متملاح ملي كتبلعها ولا ثاني واش الدنيا تصوت نتاع لاصوص على الريوف واش اخت تعرى وبلع هذا ديجا كي داير شمل طاشي هاشمي قال ريفنيا يفوك الصحت العقل ملي كتصبر ندير داخل باش تبلع حتى ملي كيتبرنا هذا تشبح او ميم طون تيلي تبلع بيان. فوالا هادي لا روسيت سهل ماشي لا روسيت يعرنا سي جوست كالكو تكنيك الحوايج اللي تبصح حنا كناس قارن يخدم لا ديفيرونس السيد الحاجه ولا شفلات الوغ تينا زعما لا تيستوان زعما لا تيقومن. فوالا لاصوصنا دو السوطره على ريوفنيا نكدا صافات سوبو ديال سوفلاس البارميزون فرماج قناص البارميزون تينوس على البارميزون تخدم فرomاج غابيون ديال الشوا نسيني لا نعم ولا شاك مطيز زعما ما تجوز لاصوص اللي كنسوفلها مستعمره راه جوست نكون نخمس باش اسيفك لا كولور العاليه هذه نسير الطعم الوغ وين نسعاره سي خدمه راه. فوالا ثاني توجور القلامه ديال الفورني فوق هذه اللي حمى لافونس البلانين نغاتي اللي تحمى لافونس هاد تنكر 10 دقيقه ما 15 دقيقه اتيلي هو ما توالى متحمرت كنسوف لك سمتيد داين هو. فوالا انت ثاني نعدي عطيتني غادي نخدم لا دوزيام بيتزا. فوالا كاين نسيت كان سبينا ونسيت لي زيتابيا لي دو زيتابي تورا خماطيت ونسيت دو بيتزا كان باش تزرنت امشي يخدموا لا بات امشي تمسلطات امشي تخمط تاكويت اذا نيا لي كونساي سويفيت باش تنجح البيتزاين كي داير وا نسيت خدمتي الكوفيرت مي زعما تخمط نورمال وتبلع طرميه تصبات لا باتايه تخمط لا باتايه لا غارنيتور نادا تخمط الشواين ما يتبغيت مي لا بات البيتزا ما تبغي صابات البيتزا ينجح 100% العاليه هاد لا بات كي سياده شحال لي بات سياد شحال لي بات شاك فوا تخمر لا بات تحسو تخص الحاجه اشاك فوا تخمر روسيت تفا لي روسيت تفا وفيغات ينايدي قنعان امي دا سميتو طاطيا وطاطيا سي بون ناس زايد حبس تفغيد العالي تفغيدك ني تبغي فوالا ناس بوركوا با تبارطاجي غادي زوينت وغاونتيد الحاجه متوقنه غازي جما تيسا لاشين فريمون تاويها كون داويه ايني زريغ تمن كي نجحي مليح زريغ طال العاليث الحاجه كلشي فريمون تفايد مولاش متفايد مازيس جما تيسا لاشين. فوالا تين حتى كيتبلعها هذا اللي كيتبلع على لا باتني طيب استكيتو ديبيو اميك استكيتو كويتو تورني بعد تعاود تخمط شو نزلامت ميسو طاضي يمكن هكايا اتبرنط كنسيونو طاض هذا باش داس بلع بيان ميم طون داس شبح لكن كنت دنايا كان توجور الان كيتقال فغونتاي العالي باش تشوط فريمون مثلا حوايج تلحق نسنت ماشي حاجه عبوط مي الشبيحه الحاجه ونجبدها راه تشوط الوغ سا كونط الدانس نفك الحقيس. فوالا هذا صاص بارميزون يمكن نعاود على لاص بارميزون مستعمره المساين نيطنين دايما توجد البيتزا نور تولد الناس تنار الفور توجور راني هاد الفور هذه اللي حمى 250 درجه لافونس البلاني الفور هذه اللي داخل حمى على لافونس سيمي هاد الناس تندير لا بيتزا نور سي امبورطون لي طاباي عندي فوق تشوفوا متفلاس الفور هذه اللي توجور يحمى مليح البلاني اللي سوشان سواك البيتزا نور هذه اللي داخل الفور تولي كي كسختي داخل الفور كني يحمى مليح
ترى البيتزاينو 10 دقائق ما 15 دقيقه. فوالا مثلا توجد لا بيتزا تاهي كني الزريم تدخلها سوغ لا شين سوغ بلوتو لا فيديو الريغاسيني لا فارس نيز داخل الريغاسي سفلى مثل اثنين نخدمات الوحيد هي تتسري صغيره كندير مي كيف جوست هاني على غاك الزداخل ساسخ سفلى على غاس الزداخل راني غاس سفلى هافا ان شاء الله تيلي قلب غينونت هات انا كيدوز تحمر ابخي احمر كل يوم كي تحبي كي بغي حتى تحمر مليح حمر خت مليح هذا تفقد ما شاء الله تخلف تخفيفات سكرميش فريمون فادمتينا من برا ما تبغيم تكوفيرت خمتكا تبغيم نورمال لا خمتك ليا داش كنتي دينيا اكتيفي لا كلوش ليا جمتي دي كومونتير على بروشين ريسيت في الامان.